صلاح سواق تاكس، قبل الشمس ما تغرب بشوية بخرج، وقبل الشمس برضو ما تطلع بشوية برجع، يعني ببدل الوردية مع الشمس. دايما الليل بيجي فجأة، ودايما بيكون في أمارة إن الليل جه. أهو جه. يا لهوي، على فين يا حلاوزة؟ ما كل دول كانوا واقفين علشانك؟ قلة عقل. دي قلة أدب. واحدة طالعة على أكل عيشة، عايزين منها إيه؟ بقول لك إيه؟ هتخش معايا الشيراتون وتستناني جوه، اتفقنا؟ بس ما تأخرنيش، أنا ما وريش أي حاجة. مش بقول لك أنت مسخرة. ما تسيبها وخدها عليها يا أسطى. تعالى بس يا أسطى، رايح فين؟ هو ده وقته؟ مين فيكم اللي قال سيبها وخدها عليها؟ أنا يا عم. طب مش عيب يعني؟ لا مش عيب. هي زي اختك دي؟ لا زي امك. طيب ما دام زي امي بتعاكسها ليه يعني يا ابن المؤدبه؟ كده وهتتضرب دلوقتي. استنى خش جوه يا اسمها سهير، قول لها خش جوه يا سهير. خش خش جوه يا سهير. انت سوسو ولا تعال؟ اطلع اطلع سيبها وخد عليها. اقفل يا جنيله، هي ايه الكرامه اللي واخداكوا النهارده؟ ضربوا لي اليوم. مين اللي قال سيبها وخد عرقها؟ ما هي دي المشكله، انت مش قلت سيبها وخد عرقها؟ اه انا اللي قلت. اهو شفت، انت اللي قلت. اه انا اللي قلت. انت قلت الكلمه دي؟ قدها. استنى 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 كلا سهير. وهكذا ركبت سهير.